السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد على القناة. كنقول لكم مرحبا بكم في القناة ديالنا، وشكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم. ولاول مرة غادي يشوف la vidéo يتابونا في la chaîne، والناس القدام شكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم وعلى الوفاء ديالكم. المهم اليوم كيف ما كتشوفوا انا دابا في الطوموبيل، ما بديتش لكم التصوير من الصباح صباح صباح، دابا الوحدة. المهم نقول لكم شنو دوزت الصباح صباح. فقنا فطرنا بالزربه، مشينا للبيم، خدينا شي حاجة. داكشي علاش ما قدرتش نصور لكم، حيت كان كلشي بالزربه بالزربه بالزربه، حيت اليوم كتكون ديك la promotion في بيم، يعني كان خصني نمشي بكري باش نقدر حتى انا نستافد. دوك les articles يكونوا قلال قلال بزاف. المهم حطيت داكشي في الدار ان شاء الله. المهم باش نعاود لكم، مشيت هذاك اللي غدا على وديتو، دخلنا مع 9:04، ما لقيتهمش. صافي طلع ليا الدم، تخربقت. ايوا ومنين شافني داك ال caissier مسكين، الله يرحم لي الوالدين الصراحة، طلع لي الدم. قال ايوب انا غادا نعيط ليهم في بيم واحدة اخرى اللي ما بعيداش بزاف علينا، ونشوف واش باقي عندهم. منين نعيط ليهم الحمد لله لقى باقي. coucou ايوب، اختي تليفونك فين هو؟ تصور جات هاكا تليفون. سلام. صافي قال لنا راه باقي. صافي مشينا خديناهم. المهم حتى العشية ندخل الدار ونصور لكم شنو خديت، ماشي شي حاجة، ما غير شي حاجة الماعن. صافي من طلعنا داكشي، لبسنا جاد، خرجنا. دابا جينا باش نتغداو، غنتغداو ان شاء الله، وغادا نمشيو نشوفوا واحد les appartements économiques. الناس ديال الحي محمدي راه كاينين في البرنوصي لتحت ديال القدس، ما عرفتش ديك البلاصة شنو كيقولها بالضبط، mais ورا الحي الصناعي، تفوتي الحي الصناعي بحال غادا المحمدية. غنصور لكم شوية، نوريكم l'endroit ونوريكم l'appartement كيفاش دايرة الفصاله ديالها، كيفاش مفرشينها، كيفاش مقادينها ان شاء الله. مهم اللي مهتم يشوف، اللي عنده دار صغيرة وبغى يعرف كيفاش يفرشها، la décoration، حيت بزاف الناس كيقولوا دار صغيرة ما نقدرش ندير la décoration، mais كاينين des décorations اللي يقدروا يصلحوا لدار صغيرة، غير يكون داكشي منظم وخفيف وصافي. دابا ايوب خرج باش مشى باش يكوموندي لنا الغدا، غنتغداو الحوت ان شاء الله. غير واحد السناك هنا في البرنوسي، ما عرفتش شنو سميتو. المهم تنخرج حاجة ما بانتش ليا السمية ديالو هنا على برا. غنتغدى انا وماما وايوب ومعنا جادو، ومن بعد غادا نمشيو نخرجوا، ما عرفتش فين غادا نمشيو. نقدروا نمشيو نتقداو داكشي اللي خاصنا، نقدروا نمشيو شي قهوة. المهم ما عندي حتى شي فكرة هاد الساعة. دابا 1:11 غنتغداو ونتلاقاو ان شاء الله ورا الغدا. عند بابا سي سي سي. المهم هذا هو السناك، قلت لكم غادي نقول لكم شنو سميتو. سناك بالعيد كاين في البرنوس، عندهم داكشي زوين الصراحة، سناك عادي ولكن لذة زوين هادشي. إذا المعاناة ديال صفية بدات ولله الحمد. الغداء محطوط ولكن صفية كتعاني. هي صفية جيت تاكلي؟ الغداء ديال الرجال. المهم من بعد ما تغدينا جينا الموقع ديال ال projet اللي قلت لكم، املاك البرنوصي، كاين قريب بزاف من البلاصة اللي كنا تغدينا فيها. الموقع كيجي كيف ما قلت لكم tout à l'heure حدا الحي الصناعي ديال البرنوصي. اجيو معايا تشوفوا l'appartement. ايوب دوي معاه مالك؟ ايوب كلام مزيان مابقاش قاد يدوي. قاد تصوق بعدا. المهم تغدينا بالصحة والراحة، صحتنا وراحتنا، صحتكم حتى نتوما غداكم. دابا غنمشيو فين غنمشيو؟ حتى في ال centre. ايوب ولا كيدويها بالاشارة. غنمشيو لتاشفين centre البودويره، ما عرفتش نقدروا نشريو شي حاجة نقدروا ما نشريو والو، وناكلو la glace ياك. تاكلو؟ Oui. ما تاكلوش، احنا غنشوفو. نريشو الكرش. شوفوا الكرش. المهم خليكم معنا. اللي درناها صافي، هو ما بقاش قاد يدوي، انا وليت كنخربق. اللي درناها غنوريوها لكم. À tout de suite. من ورا الغدا الصراحة ما الا غير نعس. تشوف مرة تلقى ال sécurité، مرة ما تلقاش. مرة يحل لك. مرة يحلك الماره، مرة ما يحلاش لك. المغرب، c'est le Maroc. احنا وصلنا. حنا جينا دابا لتاشفين centre، كلشي طافي عندهم الضوء. غنجيو نشوفو مرجان، ما فهمتش، كلشي طافي عندهم الضوء، واش مقطع الضوء ولا اشنو؟ ما فهمت والو. غنجيو نشوفو. المهم قدامنا قدام الرباح، une fois بركنا وتانستالينا، ها هو الضو جا. ايوب راه ومشى يجيب لينا la glace. يلا خليكم معايا. ايوب جاد، قلت لكم ايوب جاد راه ما خلانيش نصور والو هاد الخامس. ها هو ايوب. شتي راه قلت لهم راه قدامنا قدام الرباح. ميرسي ماما. راه كنت عطيتها change صافي. وشكون دابا اللي غيشد جاد؟ شدونا في الماكلة. شوفي مع امك، شوفي مع امك، شوفي مع امك. زادو بغيت ندير منمنم، بغيت ناكل اول. ايوب قال لكم ما غياكلوش la glace، ياك؟ ما غتاكلوش؟ اوليفري ما ناكلوش. قال لكم صافي ما بقاتش يدوي، كرشو عمرات، ما بقاتش ياكل. دازت même pas 5 دقائق، ياك؟ 5 دقائق دازت ولا 10 دقائق؟ 10 دقائق مسكين صافي جا فيها الجوع. وبصحة وراحة سيدي. كنشكروك وكنشكروا جميع الناس اللي جاو حضرونا وساندونا في هذا اللقاء هذا. شكرا لاوليفيري وشكرا وجاد مسكين. شكرا. حيد حيد هو جادو. فرحان فرحان جاد. يلا à tout de suite. جادو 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 ماما، جادو ماما. جادو champion. زربه بدلت حوايجي وقلت نصور لكم، نوريكم زعما شنو اللي خديت الصباح من بيم. كما قلت لكم tout à l'heure، قلت لكم راه الصباح مشينا بكري باش نقدروا نستافدوا من la promo اللي كتكون اليوم الجمعة. خدينا شي حاجة ماشي بزاف الحوايج، mais quelques articles انا غنشاركهم معكم دابا. وفاش خرجنا في العشية مشينا لتاشفين centre، خدينا شي حاجة لجاد. المهم انا غادي نوريكم شنو خدينا. غنبدا لكم باول article اللي هو هذا خديناه من عند بيم، كيجي في l'argenté كما كتشوفوا. بغيت نوريه لكم مزيان. voilà كيجي هكا، كيجي هذا هو الغطا ديالو. تقدر دير فيه اللوز، كركاع، دير فيه مملحات، تقدر تحطو غير ديكور بحال هكا. المهم طويجين طويجين تركي. هذا خديت منه 4، جوج في l'argenté وجوج في ال doré. انا غنوريكم ال doré. ال doré كيجي هكا. المهم باقا فيه هاد اللعيبة فما ركبتهمش. كيجي هكا ال doré مع هادينا. كما قلت لكم يلا دخلت باقي ما ركبتهم ما والو، صوت غير واحد اللي صوتو باش نقدر نوريه لكم كيفاش كيجي. voilà غنهرس هادشي انا اليوم صافي. وكيبقاو زوج هنايا، واحد argenté واحد doré، يعني جوج argenté جوج doré. وخديت هادو. الصراحة هادو اللي مشيت على قبلهم، وكيف ما قلت لكم راه ما لقيتهمش بيم الاولى، وعاود داك ال caissier عيط لبيم وحده اخرى وقالوا لي راه باقيين عندنا زوج، ومشينا كنجريو heureusement لقينا باقا وحده. voilà كيجي هكا. هنا كتقدر تحط الكاطو، شتي كيجي زوين. هادو فيهم 8، oui 8 ديال les tasses و 8 ديال les sous-tasses. هادو الثمن ديالهم 100 درهم. كيجيو في هاد الكارطون بحال هكا تخيله. وهادو نسيت ما قلت لكم الثمن ديالهم، هادو ب 30 درهم، يعني خديت 4 ب 120. ومنين مشينا ناكلو les glaces، ضروري اي واحد كيكون ما ناوي يشري والو، ولكن une fois كيمشي لشي magasin ما يقدرش يخرج بلا ما يشري والو. خدينا واحد اللبسه بسيطة لجاد يلبسها هكا في الدار. خدينا هادو كيجي هكا، هذا 9 mois 12 mois، يعني من 9 شهور حتى العام هي اللي كيلبس. هادي la taille اللي كيلبس دابا جاد، هو دابا عنده 8 mois. voilà زوج في واحد، والثمن ديالهم 109 دراهم بزوج بيهم، هذا وهذا ب109 دراهم. وخديت هاد le pantalon اللي قلت غادي يقدر يجي معاهم بزوج. هذا ما كاينش le prix، ولكن ب 49 درهم. كيتيري والثوب ديالو سخون كيف ما كتشوفوا، سخيخن في هاد السير هنا. et voilà. وعلاش خديت هاد la couleur؟ صراحة لقيت غير هذا. نعم ايوب والو، يجي مع هذا ويجي مع هذا. الصراحة جاد ما عندوش بزاف ديال الحوايج، قلت مرة نخطف ليه شي حاجة اللي كيكون بحال هكا الثمن مناسب. راكم عارفين الحويجات ديال الدراري الصغار دغيا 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 كيصغاروا. هادي يقدر لبسوا معاه جاكيت ولا لبسوا معاه شي تريكو لتحت، حيت كيف ما كتشوفوا راه ما غلاطش بزاف، رقاقين. البونطالون غليظ سخون، هذا ما نحتاج نلبسو تحت منه حتى شي حاجة. صافي غادا نقول لكم تهلاو في راسكم. هادو هما هادشي اللي شريت اليوم. هادو ما كنتش ناوية نشريهم، وهذيك الطاجين التركي ما كنتش ناوية نشريه الصراحة. انا مشيت على هادو، وسبحان الله هاد شتي لا بغى يخرج شي واحد ما يخرجش مع الفلوس بزاف، يخرج الفلوس اللي باغي يقضي بهم pas plus. المهم غنقول لكم تهلاو في راسكم. ايوه نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله على القناة. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، وما تنساوش تخليو لينا ال like باش تشجعونا و les commentaires، وقلنا كي جاكم هذا الفيديو. السلام عليكم. السلام عليكم.